Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم. ما شاء الله. فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة إنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح الله ما شاء الله ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم. إن شاء الله. وكذلك نفصل الآيات وليستبين سبيل المجرمين. الله ما شاء الله جميل جدا. حلاوة. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. قل لا أكن قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
أيوة ما شاء الله جيد جميل. إن الحكم إلا لله. الله وحد الله. إن الحكم إلا يقضي الحق وهو خير الفاصلين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم. ما شاء الله أحسن هذا الوقت جميل. والله أعلم بالظالمين. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. الله ما شاء الله وحد الله. ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. الله أيوة ما شاء الله جميل حلاوة بارك الله في صوتك. اللهم احفظك بنظرة السوء. ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. الله ما شاء الله كأنك تفسر بهذا المقام يا ولد ما شاء الله. وهو الذي يتوفيكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار. الله ما شاء الله. ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضي أجل مسمى. الله ما شاء الله ممتاز ما شاء الله جيد جميل جدا يا ولد. ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل
القلوب. حتى إذا جاء أحدهم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ما شاء الله. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق الله. ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. الله أكبر. ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظا. ما شاء الله. حتى إذا جاء أحدهم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. الله. ما شاء الله. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية. ما شاء الله. طيبون. جميل. لئن أنجينا من هذه لنكونن من الشاكرين. ما شاء الله. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم ما شاء الله. ما شاء الله. يا ولد. أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض.
انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. ما شاء الله ما شاء الله جميل. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. صدق الله